كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا مناح. أنا مجنونة لحتى أعمل هذا التحدي وأنا بخاف من القطاط. على كل حنبلش هلأ برحلتنا بإنه ندور على قطة، طبعا مو أي قطة، قطة يعني بالنهاية، فلازم هيك يعني قلبي يرتاح لها من جوا، بتعرفوا، وهيك يعني حس بالراحة ويكون شكلها لطيف و cute وبس. والله خلينا نبلش سوا. على كل بدي روح هلا اجيب اكل للقطط مشان نكون حاسبين حساب اذا جاعت ونحن بهالرحله الطويله. انه احلى شي واحد بيكون ماشي بالشارع كرمال يدور على قطه، وانا ماشيه عم بطلع هيك، والاحلى من هيك انا دائما بلاقي قطط. هلا لانه بدي اياهم ما عم بلاقيهم يعني، ولا شو صار، صرت فايته بحارات وشوارع، بس اتوقع okay في وحده ظريفه ماشي حالها، راح كمل نهاري معها يعني. بصراحة ما عندي حل تاني، أحسن ما أضل عم بفتل. بس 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 بس. انبسطي، رجعنا لك. هذيك راحت تصلي بالجامع. يا ربي أنا على هالحظ اللي عندي، يعني مع أول وحدة بلاقيها نعسانة بدها تنام، وحدة بتدخل على الجامع الرجال. لا حول ولا قوة إلا بالله. طب بس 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 شقدك كسولة انتي وخمولة. بس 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 بس. طب هيك بدك تضلي قاعدة يعني هون؟ قولي hi hi. بسم الله يا ربي، بخاف أنا بس تطلع فيني هيك، بخاف بدها تهجم علي ولا شو هلأ؟ يلا قومي امشي لك شوي، خلينا نتفتل. اسمعي، إذا قمتي مشيتي رح أطعميكي أكل. يا سلام، طلعت تفهم عربي كمان. جوعانة انتي؟ جوعانة؟ تعي لطعميكي، تعي لا تهربي مني. بس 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 بس. تعي. بس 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 بس. بس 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 بس. راحت قعدت قدام المحل. طب والمحل فيه عالم، أنا كيف بدي فوت هلأ؟ أحسن شي حأغريها بالأكل. هاي اللي راحت على الجامع. إيه إيه تعال تعال، بس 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 بس. اهدي اهدي وليك العمى. يا ربي ساعدوني ساعدوني، ألكتني. لك اهدي اهدي، تعي هون هون. تعي. انتو مالكم شايفين شو عم بيصير حوالي؟ يلا هجموا علي هجمة مو طبيعية. يلي نعم أنا نسيت شنطتي على السيارة. أحلى شي لأقوم فضيهن حتى أخلص منن. يا الله ما معقول الهجمة اللي هجموه علي. خرب بيتك انتي ما أكبرك شو بتاكلي. بعدي راسك عم بينزل عليك الأكل. خدوا انتو كلوا بعدين كملوا. أخ ما بتتخيلوا اللي شفتوها راحت على الجامع. أول ما شافت بإيدي كيس كنت عم بحاول أغريها فيه للي كانت قاعدة، هجمت علي هجمة مو طبيعية. يعني شي ما بتصدق. وأنا خفت، أنا خفت، يعني قلبي لهلا عم بدق عم بدق، لأنه وصارت تك بين رجلي، وأنا ما متعودة أبدًا إنه okay أنا بطعميكم بس لا تلمسوني، يعني شي كتير فظيع عن جد. فحطيت لهم الأكل هلأ وعم ياكلوا، وأنا عم بحاول أهدئ من روعي لأنه كتير خفت بصراحة. التنتين صاروا إلا شوي بدها تنط علي حس، فكتير خفت. فحروح أنا آكل سناك معهم باعتبار إنه لازم إذا أكلوا أنا كمان آكل وكمل. خير، لا تقربي علي، لا تقربي علي، روحي، هاي البسكوتة إلي مو إلك. لك حاج بقى، روحي عني، أنا كان بدي ألحقك صرت أنت تلحقيني. جرب حط لهم من البسكوتة هاي نشوف. هاي مفكرة معي أكل إلها. يا ماما يا ماما، لا تقربي علي، لا تقربي علي، أنا بروح بهرب بهرب. إنه قديش أنا فاشلة بالتصوير. وين بدي أحط الموبايل أنا هلا لحتى أطلع أنا وهنن؟ وين؟ كيف بدي زبطه؟ أنا طويلة وهنن واطين، okay حتى بالأرض ما في يعني. okay جرب أحسن حل. ترى هاد تليفون مو أكل. تعي بس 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 بس. بسكوتة، ترى هاي بسكوتة. أيوة okay شاطرين انتو أكلتوا، دوري آكل. nice. إيه وقفي بنص الشارع، يلا اندعسي يلا. شكله الموضوع فقس، طلعوا اصلا هن بينجمعوا هون لانه صاحب المحل اللي كنا واقفين قدامه بحط لهم اكل، فطلع واخدهم مني. أف. بعد العشرة والملح، بعد كل شي عشناه سوا والأكل، هيك باعوني. إنه شوي طعميتهم بس باعوني وراحوا ياكلوا عند غير حدا. الحياة دوارة، البحر مالح والناس مصالح. لقيت قطة تانية، هاي قطة ولا نعامة ولا ديك؟ ايش هالقطة هاي؟ ايه بتخوف. التقيت بصحابي يا عيال، بس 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 قال قال بدك تلعبي؟ طيب نلعب يلا. يخرب بيتك، قلت لك لا تفوتي، لا تفوتي علي، لا تفوتي. ليه بدك تفوتي بين رجلي؟ ليه؟ واقفة ومالي خايفة منك، شو رح تسوي؟ بدها تندحش هيك فيني. تاري هدول القطط كل ما سمعوا صوت طقطقة اكياس بيجوا، بس ما تعضيني ها حبابة، ما بدي موت بسبب فيديو. طيب تعي نتمشى، ايه تعي نتمشى، يلا. بس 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 بس. كات كات. بس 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 بس. كات. يلعن ابو هالكفوف، كل شوي بتطلع. ايوه يا عين، ايوه يلا يلا نتمشى، نتمشى يلا. بس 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 بس. كال كال. معقول هل يلا يلا سباق، يلا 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 تعي اركضي وراي. بس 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 بس. يلا يلا بس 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 بس. ايوه ايوه، رشاقة رشاقة، رياضة، يلا يلا رياضة، فقرة الرياضة، يلا. بس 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 بس. ايوه ايوه، ركض ركض، يلا هرولة. بس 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 بس. ترى انا ما بعرف الطريق، انت عم بتوديني. okay بعرفكن على قطتي الجديدة. تعي لا تروحي وراي، تعي تعي سلمي على العالم يا ماما، تعي. اي والله عم تلحقني. okay ايوه يلا روحي. لا لا دودو، هذا دودو، لا تعي. بس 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 بس. يا أخي دائما الناس المؤمنين غير شكل. حتى القطة اللي بتروح على الجامع تختلف عن قطط الشوارع. يا سلام، صار في عندي صديقة اتمشى معها. كل شوي كنت توقفي هلكتيني. يلا ساوي رياضة، spor spor yapıyoruz tamam mı؟ اه يا مزبلة انتي، تعي من عند الوسخ، تعي ارتقي شوي. وينه؟ يا الله بتضل تروح وراي. طب انا يعني كيف بدي اصور حالي؟ بضل بين رجلي، عم بخاف، انا عم بخاف، افهمي بخاف منك. طيب يلا تعي، بس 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 بس. بس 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 بس. ضلي تدحوشي انت، ضلي. Okay منيح، هذا الشارع فاضي لإلنا، يعني انا وانتي بس. هنيك في سيارة شحن. ايه ليش وقفتي؟ مفروض انتي تتحكم فيني يا هبلة، مو انا. شايفين كيف عم تعمل هيك؟ هيك بتتدحوش بالغراض، هيك بدها تعمل بين رجلي. ايه خلص عم تلعب. يلا طب انت عم تلعبي بهي، انا شو بدي اعمل عيني؟ صفنت. بس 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 بس. السيارة لونها حلو بس مأنشحة. طب يلا أنا كان بدي أروح على السوق، تنزلي معي؟ خديني على السوق. يلا ايه çarşıya gidelim. Hadi. Gel. Pıs, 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 pıs. Gel. طب أنا هلأ حعمل حالي إنه ما مهتمة بأمرها وضل ماشية هيك أشوف إذا حتضل لاحقتني أو لا. عم تمشي وراي هلأ هي. كيف؟ يا الله. هيك وقفت ضيعتني، شافتني. راحت تشرب مي، في وحدة عم تحط لها مي. حاضطر ودعك هون يا رفيقتي، إلى اللقاء. Okay، دايما كنت اتساءل ليش اصحاب اللي يعني الناس بتجيب قطط او كلاب لعنا وبتربيها. تجربتي اليوم اكتشفت انه عن جد شعور كتير حلو، تحسه انه شعور التعلق لما هيك حيوان لطيف بيتعلق فيك وبيصير وراك وبيحبك. فهذا شيء كتير حلو، كتير شعور بحسس الإنسان بشيء هيك من جوا، ما عم بعرف أعبر عنه أكتر من هيك. ما تخافوا حاعملكم مقدمة ونهاية فيديو بالبيت على رواق أقدر أحكي معكم أكتر، لأنه الشعور كتير موترني إنه الناس عم تطلع علي، ويعني أول مرة بطلع هيك بالهواء الطلق وبرا وبصور، فشي كمان غريب علي أنا كمان. وبس والله خلصت تجربتنا اليوم.